بالنسبه للبلومبيه، قبل ما دير اي خدمه سول في الجليجي. سول في الجليجي، الله يجازيك بخير. اكثر ضحيه هو مول الدار. راه مول الدار هو اكثر ضحيه. دابا طويتي سبونديش خطي وحطيتي الميكانيزم هكاك، ما خديتي العبار ديال الارض، ما فهمتش والله، ما فهمت شي حاجه والله. والمشكل الكبيره هي حطيتي الطواليط، ها الطواليط هي هذه، حطيتي مثلا ميكانيزم مزيان، جيتي ركبتي الطواليط غتكون مثلا الطواليط هي الياجوره، ها الطواليط هي الياجوره، حتى هنا متفقين. وعلاش هاد لابابو اللي حطيتيه هنا هذا اللي غيوصل فين غيوقف؟ يلا، ها الطواليط فين، ها لابابو فين تحط. يعني هذا فين غادي يوقف هذا الانسان اللي غادي يغسل؟ واش غيوقف فوق الطواليط؟ واش ما فهمتش والله، ما فهمتش شي حاجه.